البنت تشتغل بالبورصه. كلهم نفس الشيء، قطيع يمشون وراء الاوامر وينفذونها على المسطره. عبالهم احنا ما نقدر نسوي شيء بدونهم. اصلا الدنيا بكبرها ماشية بهالعقليه الذكورية. بس لازم نثبت لهم العكس. وانا معاك. ما عرفتينا عن الآنسة؟ ما له داعي لانها ما راح تطول. كلهم ما يبوننا ننجح. تعودي عليها. وانا انسانه رائدة. اسمي هذا باكر راح ينكتب بالتاريخ. ان شاء الله. انت متأكدة انك تكفلين بنفسك بهذا الشيء؟ اوعدك انا وايد شاطرة بالفلوس.